عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم كإجابة عن تعاليق إخوة وأخوات لديهم تساؤل عن التغييرات التي طرأت والتي هي سارية المفعول والمتعلقة بالهجرة والمهاجر بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة للتساؤل المهم الذي سوف يستفيد من إجابته الإخوة والأخوات، سواء المتابعين القدماء أو المتابعين الجدد، والمطروح عن التغييرات التي طرأت وهي سارية المفعول. وهناك تغييرات متوقعة عن الهجرة إلى أمريكا. هناك تغييرات أكيد طرأت وهي تنفذ على أرض الواقع، وهناك بعض التغييرات لا زالت في طور الاشتغال عليها من طرف قانون الهجرة الأمريكي، وسأذكر لكم البعض منها. وأكيد هذه التغييرات التي سأذكرها لكم في البرنامج تعتبر هي المهمة، واللائحة المتعلقة بالتغييرات هي مختلفة وأكيد هي كثيرة. نبدأ أولا بالتغييرات التي طرأت على لم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أكيد هناك تسريع لبعض إجراءات لم شمل فقط لبعض الفئات، وهذا لكي لا تظل الملفات المقدمة ضاغطة على مصالح الهجرة. ونؤكد على National Visa Center NVC، ونؤكد دائما الفئات التي تعطى لها الأولوية هي التي فيها التسريع كالأزواج والأبناء الذين هم أعمارهم تقل أو تفوق 21 سنة، ونؤكد على الذين هم غير متزوجين، وكذلك بالنسبة لم شمل الوالدين. أما بالنسبة لم شمل الإخوة ولم شمل الأبناء الذين هم متزوجون، هذه الفئات تأخذ مدة طويلة. إذن هذا من بين التغييرات التي طرأت على لم الشمل العائلي بالولايات المتحدة. لكي أنتقل بكم إلى تغييرات أخرى متعلقة بالقرعة العشوائية الأمريكية، ونؤكد بالنسبة للتقديم أو التسجيل مؤكد حاليا أصبح عن طريق جواز السفر ساري المفعول ضروري وضروري، مع وضع المعلومات الخاصة بالمقدم أن تكون صحيحة، وكذلك ضروري من أن الصورة الشخصية الخاصة بالمقدم على القرعة الأمريكية نجدها مقبولة المعالم وتستوفي الشروط المطلوبة للتسجيل. وهناك أكيد دفع مبلغ رمزي قدره $1 في التسجيل على القرعة الأمريكية. هذه من ضمن التغييرات التي طرأت على التقديم في القرعة الأمريكية، ولكن القرعة الأمريكية لا زالت متوقفة، سواء إجراءات DV 26 وكذلك التقديم على القرعة الأمريكية لسنة 2027. لا زالت وزارة الخارجية الأمريكية لم تعلن عن التاريخ المحدد للتقديم على القرعة الأمريكية لسنة 2027. وسبق لي أنني قدمت برامج أكيد تصب في هذا السياق، ممكن لكم العودة إليها عن مستجدات القرعة الأمريكية، سواء DV 26 وكذلك DV 27. لكي أنتقل إلى نقطة مهمة والمتعلقة بتغييرات تخص تأشيرات عمل إلى الولايات المتحدة. ضروري كل من قدم عليها يجب أن تتوفر فيه الشروط المطلوبة التي أصبحت مشددة. ونؤكد على كل من لديه كفاءة عليا ودراسة عليا، أكيد ممكن أنه يتحصل على الأنواع المتعلقة بهذه الفئات التي سوف أذكرها لكم. هناك تأشيرة L1 وهناك تأشيرة H1B، هذه التأشيرات المتعلقة بالعمل. وقد طرأ تغيير مهم في كل ما يتعلق بالتقديم على هذا النوع من تأشيرات عمل
إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وإن شاء الله مستقبلا سوف أقوم بوضع برنامج نوضح فيه نقاط مهمة عن كل ما يتعلق بتأشيرات العمل التي قد تخول للحاصلين عليها الدخول بصفة قانونية إلى الولايات المتحدة الأمريكية. لكي ننتقل بكم إلى تغيير طرأ كذلك متعلق بالرسوم المؤداة على طلبات الهجرة المختلفة، ونؤكد على الإقامة والجنسية الأمريكية. هذا لأجل معالجة ودراسة الملفات في الوقت القانوني المحدد لكل فئة من طلبات معاملة لم شمل العائلي مثلا. وهناك تأشيرات أخرى للهجرة التي تخول للحاصلين عليها الحصول على الإقامة الدائمة، وممكن من بعد أن يقوموا بطلب الجنسية الأمريكية. وهذا أكيد يمر لدى مركز الهجرة والمواطنة USS. نتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وهناك بعض الإخوة قد تواصلوا معي عبر القناة، سألوا عن الرسوم لقد تم أكيد الزيادة فيها، أو أنه هناك تغيير قد طرأ. الرسوم التي كانت تدفع سابقا ليست هي الرسوم التي تدفع حاليا. إذا كل من سوف يقدم على طلبات هجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية لأهلهم يعلموا بأن الرسوم المؤداة على طلبات معاملات لم شمل العائلي أو طلبات هجرة قد زادت أكيد، أو زاد المبلغ المدفوع. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. أنتقل بكم إلى تغيير كذلك طرأ نعتبره مهما، والمتعلق بالدعم المالي للكفيل بالولايات المتحدة الأمريكية. هذا التغيير هو محكم ومشدد على من هم مقدمون على طلبات هجرة لم شمل لأهلهم. ونؤكد على الكفيل هل لديه القدرة بنعم أو لا لأجل أن يكفل أهله في المرحلة الأولى عند قدومهم إلى الولايات المتحدة الأمريكية. ونؤكد هناك البحث والتحري عن هل المهاجر يأخذ مساعدات، وهنا نقصد الكفيل، هل يأخذ مساعدات ودعما من الحكومة الأمريكية بنعم أو لا. وهذا العمل تقوم به المصالح المعنية بالهجرة. وبالنسبة للدعم من الحكومة الأمريكية، أكيد هناك بعض المهاجرين يستحقون الدعم، وهناك بعض المهاجرون لا يستحقون الدعم من طرف الحكومة الأمريكية. وأكيد هذا البحث سوف ينظر فيه إلى المهاجر، هل سبق له أن قدم طلب لأجل الدعم من الحكومة الأمريكية سابقا أو مستقبلا. هذا للتأكيد. إذن هناك تغيير مهم متعلق بالدعم المالي للكفيل. هل يجوز له، هل له الصلاحية أن يقوم بالتقديم على طلب معاملة لم شمل لأهله، سواء للزوجة أو الأبناء أو الإخوة أو الوالدين؟ هذا للتأكيد. هناك تغييرات مهمة متوقعة ونعتبرها سارة لتسريع منح الإقامة الدائمة Green Card لمن هم متخصصون في المجال الطبي، سواء الأطباء أو الممرضين بالولايات المتحدة الأمريكية. وهنا نؤكد على المهاجرين الأطباء أو الممرضين، لأنه هناك خصاص في هذا المجال الصحي في بعض المناطق والولايات الأمريكية. إذن تغييرات مهمة قد يستفيد منها الممرضين بالولايات المتحدة الأمريكية والأطباء المهاجرون، أي أنهم ممكن أن الجرين كارد أو الإقامة الدائمة يحصلوا عليها في وقت وجيز ووقت سريع. هذا للتأكيد. وعندما يحصلوا على الجرين كارد أكيد يخول لهم قانون الهجرة الأمريكي أن يقوموا مستقبلا بطلب الحصول على الجنسية الأمريكية. تغييرات مهمة أخرى أكيد تطال تأشيرات لغير الهجرة لأجل مقابلة المعنيين بها. هذه الأنواع من التأشيرات سوف أذكرها لكم كالسياحة والزيارة وغيرها، واللائحة الطويلة. بالنسبة لأنواع التأشيرات لغير الهجرة إلى أمريكا لا تخول للحاصلين عليها الإقامة الدائمة. هذه الأنواع من التأشيرات حاليا كل
السفارات أو القنصليات الأمريكية في جميع البلدان تشتغل بشكل منظم وسريع، وكذلك هناك تسريع في هذا النوع أو هذه الفئات من تأشيرات غير الهجرة. وأغلبية من هم مقدمون على تأشيرات سياحة وزيارة سوف يشاطروني الرأي، وهناك إخوة قد تحصلوا على التأشيرات وهم بالولايات المتحدة الأمريكية، وهناك من مقدمون على هذا النوع من التأشيرات وجدوا بأن هناك تسريع في المواعيد والمقابلات التي تخصهم، لأنها تأشيرات لغير الهجرة هي عكس تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وهناك تغييرات مهمة تطال المهاجرين الذين يفكرون في طلب اللجوء الإنساني بالولايات المتحدة الأمريكية. هنا نؤكد ممكن لمجموعات محسوبة على مهاجرين أو مواطنين أمريكيين أن يقوموا بكفالة ودعم من هو طالب لجوء إنساني بالولايات المتحدة الأمريكية، وهذا أكيد يلبي المطلب الخاص بطالب اللجوء الإنساني بالولايات المتحدة الأمريكية إن توفرت في طالب اللجوء الشروط المتعلقة بقانون طلب لجوء إنساني بأمريكا، لأنه ليس من هب ودب ممكن أن يقوم بطلب لجوء إنساني بأمريكا. فقط الذين تستوفي فيهم الشروط، مثلا الذين يعيشون الحروب في بلدانهم الأم، والذين مثلا يجدوا مشكل في عدم الأريحية في معتقدهم الديني في بلدهم الأم إلى غير ذلك. وهناك شروط أخرى لازم أن تتوفر في طالب اللجوء. سبق لي أنني وضحت نقاط مهمة في هذا السياق. ممكن العودة إلى برنامج عبر القناة عن كيف نقوم بطلب لجوء إنساني بالولايات المتحدة ومن هم المعنيون بهذا الطلب. وأكيد سبق أنه فقط هناك منظمات كبرى هي التي كانت لها الصلاحية لدعم طالب اللجوء الإنساني بالولايات المتحدة الأمريكية، وهذا قد تغير، وأكيد التغيير قد يخدم الإخوة والأخوات الذين هم بالولايات المتحدة ويريدون طلب لجوء إنساني بأمريكا. أكيد ممكن لمواطن أمريكي أن يدعمك أو مجموعة من مواطنون أمريكيون أن يقوموا بهذا العمل لأجل أن تتم إجراءاتكم بخير وسلام بدون عرقلة بدون مشكل. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذا وضحنا لكم أكيد التغييرات المهمة التي طرأت على تغييرات تتعلق بالهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وهناك تغييرات أخرى. المهم ذكرنا لكم المهم، متمنيا لكم التوفيق. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تصب في فحوى برنامج اليوم ممكن أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج إجابات أو برنامج أسئلة وأجوبة، وأنا لا أستثني منكم أحدا، أجيب الكل بدون استثناء. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما لكي تعم الفائدة وينتشر الفيديو أو البرنامج على نطاق واسع. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم في القناة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.